جلست العالمة الفرنسية لونا وهي تشعر بخوف شديد، وشاشة الكمبيوتر أمامها تعرض لها عملية إطلاق لأضخم معجل ذري كأول تجربة حقيقية لها. والعجيب بالنسبة إليها هو أن القيادات العليا كانت ترتدي ملابس عجيبة تشبه ملابس السحرة، وهم يجتمعون في منطقة مؤمنة أمام المعجل الذري. كانت تشعر بقلق بالغ منذ أول يوم أتت فيه إلى ذلك المشروع الدعس، إنها حتى لا تفهم سر تلك الرسومات والنقوش المرعبة في كل مكان أمامها. وكان يظهر على الشاشة أن المعجل يشحن طاقته ليتم إطلاق قذيفة بالغة الصغر والقوة لتصطدم بجسيم بالغ الصغر أيضا في حالة ناذرة وخطيرة، وما كان عليها إلا طاعة الأوامر. وهنا حانت منها التفاتة إلى كبار العلماء بزيهم العجيب، ثم اتسعت عيناها برعب. لقد كانوا يحملون طفلا رضيعا يصرخ ويبكي وهم يترنمون بلغة مجهولة، ثم رفع كبيرهم خنجرا ضخما عجيب الشكل كالأفعى، وبنفس الوقت الذي اكتمل الشحن وانطلقت القذيفة هوى كبيرهم على الرضيع بخنجره وهو يصرخ: لوسيفر الرب، ارسل لنا مخلصا. وهنا اندلعت من الفتاة المسكينة صرخة رعب هائلة، فما حدث بعدها جمد الدم في عروقها من شدة الرعب. فما الذي حدث وأرعبها بذلك الشكل المخيف؟ تابعوا معنا هذه الحلقة حتى النهاية. ولكن قبل أن نبدأ عزيزي المشاهد، ضع إعجابك بالفيديو فذلك يساعدنا كثيرا. شكرا جزيلا لك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منذ الأزل كان الإنسان شغوفا بالمعرفة، إنه لم يكتفي فقط بما يتعلمه في حياته بشكل طبيعي، بل كان نهما بشكل بالغ الشراسة لأن يتعجل بالمعرفة. إنها شهوة لا تضاهيها أي شهوة، وإن أنكر الإنسان ذلك، وهو ما يعلمه عدوه اللدود إبليس، فالطريق إلى الجحيم مفروش بالنوايا الحسنة. وقد تحدثنا في الحلقة السابقة عن وقائع من القرآن عن بعض محاولات البشر في استغلال العلم الذي منحه إليهم إبليس على مر العصور، وبعض العلم الذي من الله عليه بعض عباده وهم مسيرون لما خلقهم الله إليه. وكل تلك المحاولات لم تتوقف إلى اليوم، ففي عام 1952 أعلنت فرنسا عن إطلاق أول مشروع ضخم للأبحاث النووية يسمى سيرن، وهو اسم المنظمة الأوروبية للأبحاث النووية، وهي أكبر مختبر للفيزياء الجزيئية في العالم. ولكن لم يذكر العلماء المسؤولين عن المشروع إلى يومنا هذا الهدف الرئيسي لذلك المشروع، بالرغم من اعتراض العديد من الدول عليه، لأن التجارب التي يتم إجراؤها بالغة الخطورة على الكوكب بأكمله. فقد حذر بعض الخبراء عن عواقبه الخطيرة على الأرض والبشرية، ما لم يكن فيها دراسة جد دقيقة فيما يخص العبث في الجزيئات الذرية، مما سيؤدي إلى ثقب في الكون ويجلب المذنبات وأشياء أخرى من الفضاء الخارجي
إلى الأرض. ومن المؤكد أن المحاولات لفتح بوابة في السماء بالطرق الطبيعية لم تنتهي، فهناك الآن مشروع سيرن، وهي منظمة تصف مشروعها على صفحتها الرسمية بأنه بوابة إلى الكون. وهذا المشروع يحيطه الكثير من الغموض، فوظيفة سيرن المعلنة هي توفير مسرعات الجسيمات وغيرها من البنية التحتية اللازمة لبحوث فيزياء الطاقة العالية. وقد خصص المختبر بالأساس لدراسة النوى الذرية، غير أنه تم تطبيق دراسة الطاقة العالية للفيزياء المعنية أساساً مع دراسة التفاعلات بين الجسيمات دون الذرية. ومنذ إجراء أولى تجارب هذا المشروع حتى تعرضت الأرض للعديد من الظواهر الغامضة التي تلت التجارب التي تم إجراؤها هناك. فمنذ أن أجرت سيرن أول تجربة لها في عام 2008 بدأت الأصوات الغريبة تسمع من السماء، والتي ذكرناها في حلقة سابقة. لكنه تزامن مع تجربتها ظهور شيء جديد، وهي الدوائر السوداء في السماء. وتزامنا مع بدء التجربة الثانية بدأت الدوائر السوداء في الظهور، وفي 24 يونيو عام 2016 تشكلت سحابة كهربائية غامضة فوق منشأة سيرن وتمثال تشيفا. وقد وجهت اتهامات عديدة للمشروع بكشف خطط للقضاء على 3/4 البشر في تجاربهم الكارثية، تمهيدا لإنشاء النظام العالمي الجديد الذي يهيئ لخروج الملك اليهودي. حتى أن بعض العلماء ذكر خطورة تجاربهم، وأنها قد تنشئ ثقبا أسودا يبتلع الكوكب ويفنيه. وقد اعترفت سيرن رسميا بإمكانية حدوث ثقب أسود، لكنها قالت إن هذه الثقوب في حالة حدوثها سيكون عمرها قصيرا، ولن تتمكن من امتصاص أي مادة بداخلها، ولن تكون مصدرا للقلق. ولكن في إحدى تجارب المنظمة، عوض إنشاء تصادم اعتيادي، نشأ ثقب أسود صغير ابتلع الفيزيائي بول لامبرت. وقد ظهر الثقب بغتة بالقرب منه وابتلعه بلمح البصر، وإلى اليوم لم يتم تفسير اختفائه. وقد صرحت المنظمة بأنها تقوم بمحاولات مستمرة لفهم ما حدث لها، وفي محاولة يائسة منهم لتهدئة الرأي العام الذي هاجم المنظمة بعد الحادثة، قررت المنظمة أن تقوم بتجربة أخرى بنفس مقدار الطاقة ونفس الظروف، ولكنه لم يعد، وباءت بالفشل. Now you and I know from the book of Genesis chapter number 1 that in the beginning God created the heaven and the earth. He spoke it into existence. They are finding things, and this is what's important for us to understand today. They are discovering things that they did not expect to discover as they get deeper and deeper into this experimentation and development and research and so forth. They're beginning to find out that there is a whole lot more to the creation than they had ever given thought to before. They're beginning to find out that there's something going on here that boggles the human mind, that literally blows us apart when we try to even comprehend what's happening. They're looking for the very building blocks of what brought all of this together. To give you an analogy, let's say you have a house. You observe that house is beautiful. You think, my goodness, let's see how this is put together.
And so you start taking the house apart and you expect to find nails, but instead you find glue. That fascinates you that much more because you find glue holding this house together. You wonder to yourself, what was this glue like before its hardened state? Because you see, once the glue glues the things together, it hardens, solidifies. They want to know what the glue was like in its liquid state. So they're going through this to go back to that point to where they can separate and find out what this was like then. And by doing that, of course, they can build on the information and knowledge that they attain. ولقد تم تسريب العديد من الفيديوهات الرهيبة للتضحية بقرابين بشرية، معظمهم من الأطفال الرضع، ولكن ما ظهر للعلن هو فيديو الفتاة المسكينة مايا فرانسيسكا براندلي، الفتاة التي تم التضحية بها بواسطة أفراد يرتدون الزي الأسود ومعهم فتاة ترتدي ثوبا أبيض، ثم جاءوا أمام تمثال تشيفا وقتلوها. وهي مواطنة سويسرية تبلغ من العمر 29 عاما، والتي أعلنت الشرطة الأمريكية أنها اختفت في 19 يونيو عام 2016. قامت أشهر الصحف والمواقع الإخبارية العالمية بالتحدث عنه، مما جعل إدارة سيرن تصدر بيانا رسميا حولها، حيث قامت المتحدثة الرسمية في مركز الأبحاث الأوروبي بالرد، وأعربت عن أسفها واستيائها تجاه الفيديو، وقالت إنها مجرد تمثيلية من قبل بعض الطلاب. ومن أشهر العلماء الذين هاجموا القائمين على ذلك المشروع هو ستيفن هوكينج، الذي أكد أن تلك التجارب ستؤدي حتما إلى صنع ثقب أسود عملاق يبتلع الكوكب بكامله ويقضي على الحضارة التي أنتجتها البشرية ويدمر العالم، واتهمهم بالإلحاد والجنون، قائلا إنهم يحاولون اللعب مع الله، مشيرا إلى أنهم لن يجنوا من وراء ذلك سوى الدمار ولعنة الله. منهم أيضا العالم البريطاني وأستاذ الطاقة المتجددة في جامعة لانكستر البروفيسور ستيف كويل، فقد حذر من الكارثة الكونية التي يجري الإعداد لها في المصادم سيرن، مؤكدا أن مجموعة المجانين يرقصون رقصة إله الدمار شيفا وهم يفتحون أبواب الجحيم. وقد قال عالم الفيزياء الفلكية الأمريكي نيل ديغراس تايسون إنهم يريدون إعادة الانفجار الكوني الكبير بيج بانج والطاقة الخرافية الناتجة عنها، وحبسها في أنبوب طوله 27 كيلومتر، وهذا قد يؤدي إلى تفجير كوكب الأرض وتحويله إلى شظايا.
وعلى حسب علماء الطاقة فإن الجزء الأول من الثانية التي خلق فيها الكون تركزت فيها أعلى نسبة لطاقة سلبية بالعالم، وبالتالي إعادة الوصول لكمية هذه الطاقة ستدمر كوكب الأرض. وسيرن منظمة غامضة تعمل على مشروع غامض، وكل العلماء هناك يلتزمون الصمت التام، ومن يتكلم منهم أو يترك العمل أو تنتهي خدمته يموت في ظروف غامضة. وقد ذكر مدير الأبحاث سيرجيو بيرتولوتشي أنهم يعملون على فتح باب إلى بعد آخر، ومن هذا الباب قد يخرج شيء أو قد نرسل شيء. حتى شعار سيرن نفسه يوجد به شعار 666، وهو رمز الشيطان الوحشي في العهد القديم، والأغرب هو تمثال تشيفا الكبير في بهو المبنى، والرسومات الوثنية لعبدة الشيطان هناك، كما أن التصميم الهندسي للمصادم يشبه العين الواحدة التي ترى كل شيء، وهي أيضا رمز الماسونيين المتنورين من أتباع المسيح الدجال. وتشيفا هو إله الدمار والخراب الهندوسي، لكنه لا يرمز للدمار فقط، بل المعنى الحقيقي لها هو التدمير لبناء عالم أفضل. وقد جاء في الفيلم الشهير أنا الماعز الأليف وجد وهو يرقص رقصة الدمار الرهيبة قبل وقوع انفجار هائل وينتهي كل شيء. وقد خرجت وثائق مسربة تحدثت أيضا عن أن الهدف من المشروع هو فتح بوابة نجمية عبر العالم الموازي الذي فيه الجن والشياطين، ليتم لأول مرة عبور البشر إلى عالم الجن بعد أن كان مقتصرا فقط على الجن. بل وكان للمشروع هدف آخر، هو السماح لمخلوقات العوالم الأخرى بأن يأتوا إلى الأرض. وقد تحدثنا من قبل في حلقة سابقة عن كتاب العزيف الذي تحدث عن وجود مخلوقات طردت من الأرض قبل الطوفان العظيم لبعد رابع لا نراها. ويحكي مؤلف الكتاب عبد الله الحضرد كيف كان يحضر تلك الكائنات من أبعاد أخرى، ورسم أشكالا بعضها بالكتابة، ثم توفي أثناء معركة مع كائن غريب، وهناك شهود بالواقعة. وقد قال بعض المتدينين بأن مشروع سيرن وكل مخططاته برعاية إبليس شخصيا حتى يأتي بكل أتباعه الذين طردوه إلى بعد آخر، وأن الهدف الرئيسي لذلك المشروع هو تخفيض عدد البشر إلى الربع، وهو من أهداف الماسونيين ليكون هناك فئة صغيرة من البشر تحت حكومة واحدة وعملة واحدة. فما هو رأيك في ذلك المشروع الغامض؟ هل هو مشروع ماسوني لأغراض ماسونية بحتة، أم أنها مجرد تجارب مجنونة تخطت الحدود؟ أخبرنا برأيك في التعليقات. جميع الحقوق محفوظة لقناة ملفات مجهولة. عزيزي متابع قناة ملفات مجهولة، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات. أيضا لا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعا لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة، إلى اللقاء.